يخاف منك، حيت هو كيشوفك شكل عليه، يعني normal غادي يخاف منك. ما عمرك دير شي اشارة بالزربه. كما كتشوفوا كنعاود الاحداث، ما تهزش يدك بالزربه ولا دير شي حركة بالزربه، غادي تخلع العاود وغادي يهرب منك. ديما كون هادئ tranquille، فيك شي بلياك ميل كارو مع العود ديالك. بغيتي تشاطي اولا تكونيكطا مع العود ديالك وكون هادئ، ما تبقاش دير شي حركات سراع باش ما يخافش منك العود. هذا هو ال dressage الاخوان. راه ال dressage ماشي الركوب ودير العود الشكال وتبدا تنقز معاه، راه هذا هو ال dressage ديال بصح. من هنا كيبدا ال dressage. وهضر مع العود ديالك، راه كيتصنت ليك، كيفهم، كيحاول يفهمك، كيولف الصوت ديالك، كيعرف الصوت ديالك مزيان، كيعرف بزاف ديال الحوايج عليك. ياك السي هلال؟ ها واش هادشي اللي كنقولو كاين ولا والو؟ ها كاين ياك؟ كاين. ها قول لي هلال، واش هادشي اللي كنقول بصح ولا غير كيما تيقولوا وهرطيق؟ ها ولا اتفشخر؟ اجي يا بابا زيد. برافو برافو بابا برافو. ما كاين السكر اولدي، ما كاين السكر والو. ولفتي السكر؟ غنجيب لك السكر عاوتاني. قرب منك العاود ديالك، بغيتي تنوض ولا شي حاجة، هذه هي الطريقة باش غادي تنوض هكا بشوية باش ما تخلعش العاود. ما عمرك دير شي حاجة بالزربه، شوية عليك باش العاود ما يتخلعش. خلعتي العاود مشات la confiance. خلي نطيب شوية، بديتي كدير الحركات بشوية كيبدا يتقرب لك العاود. ديما نحط يدي على العاود نكاريسيه، عاد نمشي نهز التليفون ديالي. ما غاديش نخلي العاود وننساه ونمشي نهز التليفون، العاود هو الاول. ياك السي هلال، واش هادشي كاين ولا والو؟ ها واش هادشي بصح؟ بصح ياك؟ بصح عمو ياك؟ يلا خاصك غنجي غنبغي نسالي التنقية، غنجي نقي عمو ديالي مزيان. دخلنا الجدعات كاملين والعودات، دابا غادي نخرجوا الذكوره. خرجنا السي هلال هو الاول، كما كتشوفوا راه ناشط.